السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام. اليوم سوف نتحدث عن مشكل تاتش لهاتف سامسونج، وذلك لأسباب غير معروفة ومجهولة كذلك. الهاتف كان شغالا وأصبح غير شغال، يتوقف، لا يعمل له التاتش. غالبا ما يكون السبب هو الماء. إخواني الكرام، إذا أصيب هاتفكم بالماء فكل ما عليك أخي الكريم هو فتح البطارية، إزالة البطارية من الهاتف وتنشيفه لمدة لا تقل عن ساعة، أو تقوم بغطسه في أرز لكي يقوم بامتصاص ذلك الماء الموجود في الهاتف. كما ترون إخواني الكرام، التاتش لا يعمل، متوقف. لمعرفة المشكل سوف نقوم بفتح الهاتف، وسوف نحتاج كذلك إلى هذا الماء اللي هو المسمى بجيبيتير، والذي سيساعدنا في إزالة ذلك الصدى الموجود بالهاتف بسبب الماء طبعا. بالنسبة للهاتف إخواني الكرام، هذا هاتف جي 3 سامسونج. سنقوم بإزالة الكارت مير للهاتف، ونقوم بفتح الشاشة لكي نعرف الموصل التاتش هل به أي مشكل. سنقوم بتشغيل الإيرشو وتسخين الشاشة لإزالتها، وكن حذرا لأن الشاشة رقيقة جدا، بسهولة تنكسر. وبالنسبة للحرارة يجب قياسها بيدك لكي لا تتلف الشاشة بسبب الحرارة. وكل ما ستحتاج له لأدوات بلاستيك حاد أو كارت سيساعدك بإزالة هذه الشاشة بسهولة. وبالنسبة لطريقة العمل فإنك تحرك لكي لا تبقى في مكان واحد كما ترى في الصورة. أقوم بعملية التحريك.
والآن قمنا بإزالة الشاشة. فأنا أرى أن التاتش يعني الموصل تاتش قد أصيب بالماء، وسأقوم بتجربة الشاشة ما تزال شغالة أو لا. فكما ترون إخواني الكرام، الشاشة ما تزال شغالة، يعني كل ما علينا هو إصلاح المشكل تاتش. الآن سوف تحتاج إلى كاوية لحام لكي تقوم بتلحيم تلك الرؤوس الموجودة في رأس موصل تاتش. فعندما يصيب بالماء فهو تصبح تلك الأسنان يعني متلاحمة مع بعضها، يعني هنالك ماس أو ما نسميه نحن يعني سيركوي. فيجب أن تكون حذرا، لأن كاوية اللحام فهي ساخنة جدا، يعني حرارة مرتفعة، وكذلك الشاشة فهي رقيقة، فلا يجب عليك أن تثبت الكاوية لمدة طويلة، يعني تقوم باللحام ثم تزيلها. هذه هي الأداة التي نقوم بالتلحيم بها. كذلك سوف نقوم بتنظيف هذا الرأس للتاتش لكي يصبح موصلا. وكن حذرا كذلك في استعمال الكاوية لكي لا تتلف كل شيء. سوف نقوم بالتنظيف بجيبيتر، ثم نقوم بالتركيب التاتش لتجربتها طبعا. يعني سوف تقوم بتنظيفها جيدا. والآن إخواني الكرام سوف نقوم بتجربتها لكي نرى النتيجة هل هي جيدة أم لا.
فكما ترون إخواني الكرام، الهاتف قد اشتغل معنا، فهو شغال الآن. يعني هذا الحل يكون بسيطا، لكن توجد صعوبة في إزالة الشاشة، هذا كل ما في الأمر. فدائما يجب عليك أن تكون حذرا عند إزالة الشاشة. والآن سوف أريكم الطريقة الصحيحة لتركيب الشاشة في مكانها. يعني البعض يقوم بطلاء ذلك السائل في الشاشة، وذلك أمر خطير. يعني كل ما عليك هو أن تقوم بتلصيق هذا اللصاق، فهو يكون به لصاق من جهتين. وبعد أن قمنا بتلصيق جوانب الشاشة، سوف نقوم بتلصيق زر الوسط. يعني تقوم بمسحه جيدا، ثم تقوم بطلاء بعض اللصاق عليه في الجوانب. على هذا الشكل، يعني تقوم ببعض اللصاق فقط يكفي، ثم تقوم بإثباتها في مكانها على هذا الشكل. الآن سوف نقوم بإزالة ذلك اللصاق الموجود على الشاشة، فهو من جهتين كما قلت لكم من قبل. ثم نقوم بعمل لصاق على الجوانب على هذا الشكل. فبالنسبة لهذا اللصاق الذي أتكلم عليه، فهو لا يجب عليك أن تقوم به على الشاشة، لأنه قد يتلفها
أو تقوم بصعوبة على شخص آخر إذا أراد أن يقوم بفتحه مرة أخرى. يعني تقوم بتلصيق جميع الجوانب جيدا، وكن حذرا لمكان الكاميرا الأمامية وكذلك السنسور، كذلك جهات اللمس. يعني تقوم بالجوانب فقط، ويجب عليك أن تقوم بوضع الشاشة بأسرع وقت. كما ترون سوف أقوم بدمج الشاشة مع هذا اللصاق. وكذلك يا إخواني تأكدوا أن الشاشة في مكانها وبشكل متوازي، يعني لا يجب أن تكون منطقة مائلة، يعني يجب أن تكون سليمة ومتوازية جيدا. ثم قم بتثبيت الشاشة مع كارت ماغ. والآن سوف نقوم بجمع الهاتف، يعني سأقوم بوضع الكاميرا الأمامية مكانها، ثم سوف أقوم بجمعه بهذا الشكل. فإذا لم تثبت الشاشة في مكانها فاعلم أنك قمت بتلصيق الشاشة بشكل غير متوازي، فيجب التأكد منها جيدا. وفي الأخير إخواني الكرام كما ترون قمنا بتثبيت الشاشة بشكل جيد جدا، يعني عمل ممتاز. والآن سوف نقوم بجمع الهاتف. والآن إخواني الكرام بعد الانتهاء سوف نقوم بتثبيت جيدا الشاشة لمدة لا تقل عن ساعة أو نصف ساعة كما تريد. فبهذه الطريقة قد تكون ثبتت الشاشة بشكل جيد. فكل ما عليك الآن هو الانتظار لمدة ساعة أو نصف ساعة. بعدما انتظرنا إخواني الكرام لمدة لا تقل عن نصف ساعة
سوف نقوم بتجربة الهاتف مرة أخرى لكي نرى النتيجة الأخيرة. فكما ترون إخواني الكرام، الهاتف قد اشتغل معنا بشكل جيد، وكذلك اللصاق قد ثبت في مكانه بشكل جيد. فكما ترون جميع الأماكن شغالة 100%، يعني بدون أي مشكل. فأتمنى إن شاء الله أن يعجبكم هذا الفيديو، ولا تنسوا إخواني الكرام أن تشتركوا في قناتي وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله.